السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الإخوان. بغيت نبدا هاد البادرة هادي نبقاو نشرحو للإخوان بعض لي كومبوزون إلكترونيك. نبداو بالمقدمات الانتروداكسيون باش نشرحو الكور تاع إلكترونيك دو بويسونس. من أفضل الأشياء نبداو حيت كاين ضروري خصك تفهم الإنسان يفهم السيمي كونديكتور، ضروري خصو يفهم السيمي كونديكتور عاد الإلكترونيك دو بويسونس. شنو تعني السيمي كونديكتور؟ السيمي كونديكتور تعني هي واحد الحاجة نص تيدوز الضو ونص متيدوزش الضو. بحال دابا هنا عندنا الديود شنو يعني؟ الديود هو واحد الكومبوزون، هو هذا اللي دار هنايا، هو هذا اللي عندنا عنده بلاصة سميتها الانود وعنده بلاصة سميتها الكاثود. الانود تيدوز من تما تيدخل الضو وتيخرج من الكاثود، يعني تيتسمى باسون. الا كان داخل من الانود للكاثود تيتسمى باسون، هذا تيتسمى هنا تيتسمى كونديكتور، يعني تيدوز الضو. اما بالنسبة باش غادي الا دخل الضو من الكاثود الانود ما يمكنش، لان تيتسمى ليطا بلوكي، ما يمكنش يدوز. صافي ندوزو. عندنا لو ديود est le semi-conducteur le plus simple، يعني الديود هو من اكثر المكونات اللي هي سيمي كوندكتور، تدوز غير جهه وحده، نص يدوز نص متيدوز. بحال دابا من الانود للكاثود غادي يدوز يتسمى كوندكتور، ومن الكاثود للانود تسمى سيمي كوندكتور تيدوز. Le diode est généralement le premier composant semi-conducteur présent dans toutes les cours d'électronique. بالنسبة للديود جينيرالمون بصفة عامة هو أول مكون تينتمي للسيمي كوندكتور اللي يمكن لنا نقراوه في الكور تاع الإلكترونيك. طنطن الحاجة اللي مهمة ندوزو الحاجة المهمة باش نحيدو. Diodes sont surtout utilisés pour redresser une tension. يعني diodes sont surtout utilisés pour redresser une tension. يعني شنو تعني redresser؟ يعني هو تيحول من الالتيرناتيف للكونتينيو، يعني من بين الخصائص اللي تيدير الديود هو أنه تيحول من الالتيرناتيف للكونتينيو. يعني شنو الالتيرناتيف؟ هي اللي تكون جاية من الدار، تكون جاية من بحال دابا من سميتو المكانة تاع الضو، تيجي من هنا وتيتحول للكونتينيو. الكونتينيو تتخزن فشي باتري، ولأن مكانش كومبوزو الديود مغاديش يدوز. نديون سيرتو تيليزي طنطن. كان شي حاجة مهمة ندوزو، مكانش بلا ما ندوزو للعلاقات. بوغ ليميتي اون طونسيون إكراتاج. ليميتي يعني نقصو من الطونسيون، نحدو من الدوزيام فونكسيون دو باز que peut remplir une diode, c'est le limiter de tension sur d'autres composants, ce qu'on appelle écrêtage. Le deuxième fonction يعني الاستعمال الثاني هو remplir une diode. شنو remplir هو الفيرب تاع يملأ، تعمر الديود. c'est de limiter la tension sur d'autres composants. تعمر tension في composant واحد اخر من غير الديود، تدوز بحال نقول تدوز. cette limitation de tension peut pour exemple servir à protéger un autre composant de surtension éventuelle en cours à maintenir une tension constante à leur borne et régulation de tension. Ces limitations يعني تحد tension par exemple servir à protéger un autre composant. تيحمي لينا كومبوزو واحد اخر. نعطيك مثال بالنسبه للديود، بالنسبه للاخوان اللي غادي يقراو بالنسبه لالكتروميكانيك دي سيستيم اوتوماتيزي بالنسبه للعام الثاني، الديود عنده واحد السميه اللي اخرى تتسمى غو ليبر، يعني تيدير البروتيكسيون الموتور. هنا شنو بغاو يقصدوا بها؟ وتنخدموه في ريغولاتور دو طونسيون. شنو ريغولاتور دو طونسيون؟ يعني تريغلو الطونسيون. لو ديود سون ايغالمون تري بريزونت سو فورم نيت. بالنسبه لهاد اللي تيبانو جيت سميتو تاع البنكه اللي تكون فيهم الساعه الشهر العطات وتكون في الطوموبيل تيتسماو لي ليد. هادوك لي ليد سون ايغالمون تري بريزونت سو فورم دو ليد. لي ليد باش تخدم هذيك البويله الصغيره خصك ضروري يكون معها بعد تنخدمو مع سميتو ديود، تيتسماو ديود. لي ديود سون ايغالمون تري بريزونت سو فورم دو ليد. لي ديود تنخدموهم في لي ليد. Les diodes sont également très présents in toute autre application des diodes. طرق أخرى لتطبيق الديود c'est celle de témoins lumineux، تنستعملوهم في الأشياء الضوئية. certains diodes appelés LED. بعض الديودات سميتهم LED. LED تعني هي light emitting diode، يعني إضاءة emitting معروف، الديود معروف. diode émettrice de lumière ou encore diode électroémettrice. ندوزو شي حاجة أخرى. لي ديود هنا بالنسبة للديود أجونكسيون بي ان. هاد بي ان تعني أن البوزيتيف عنده واحد إيديال تيتسمى إيديال، هو عنده بورن سميتها بوزيتيف وبورن نيجاتيف. il existe plusieurs types de diodes. le diode le plus classique كاين بزاف الانواع تاع لي ديود. الديود اللي اكثر استعمالا هو الديود جونكسيون بي ان. شنو تعني بي ان؟ يعني بوزيتيف نيجاتيف، كي سوغا لوبجي دو سيكسيون
5.2 à 5.6. Dans un premier هذا les sections تاع les diodes باش تفهمهم. Dans un premier temps, section 5.2 et 5.5, nous envisagerons une diode junction PN idéalisée. Quelques prévisions. طن ديما صافي اللي بان ها هما الديود باش تفهموا مزيان. هو هذا الديود هو هذا. Le diode est un composant à deux bornes appelé anode ou cathode. هنا الديود يعني هو واحد المكون عنده جوج الاقطاب، قطب يتسمى الانود وقطب يتسمى الكاثود. هذا اللي من هنا هذا هو الانود وهذا هو الكاثود. وهذه اللي تحته تتسمى لا ريزيستانس. راه الاخوان عارفين اخرين ها هي السامبول تاعها. اذا كان الضوء يدخل من هنا، يدخل من الانود هنا، يدخل من الانود الكاثود، غادي يدوز يقضي الشغل اللي بغا يدير هو. اذا كان غادي يدخل من الكاثود الانود ما يمكنش، يتسمى ايطا بلوكي. الا كان هوك من هوك غادي يدوز يتسمى باس. الا كان هوك من هوك غيكون بلوك. هاي هاد ا تعني انود وهادي كتعني كاثود. Première chose à retenir que le diode. Le diode est un composant à deux bornes. Ce que nous avons dit, le diode ne signifie d'ailleurs rien d'autre que composant ou borne. Il y a deux bornes. Le borne qui se trouve du côté de triangle, اللي تكون جهة triangle هذا الكوتي الجهة تاع triangle تتسمى انود. من هنايا جهة المثلث تتسمى انود. تتسمى انود عفوا. صافي الانسان يعرف انود. شي واحد مثلا نقولوا ليه انود يعني نطي باش تقضي واحد الحاجه، يعني تدير واحد الانرجي باش تقضيها. اما الكاثود بحال اللي يقول لك تبت ريح بلاصه الكاثود، يعني صافي من الكاثود الان ما يمكنش، خصك تنوض باش تعطي واحد الانرجي. كذلك الضوء تدخل من الان يخرج من الكاثود. غادي ندوزو لا بور كي سو تروف دو كوتي دو لا باغ. شنو باغ يعني فين كاين هذيك هاد الباغ هادي، هي هادي اللي واقفه هنايا. هاد الباغ هادي هي يعني هاد الباغ هادي هنايا تيتسمى كاثود اللي حدا الباغ. جينيرالمون ديستيني باغ ليتر 4 تيتسمى بكاثود. De manière le diode est un composant passif et n'admet de courant que dans le sens AK. Passif يعني تيدوز passant جاي من passant. n'admet de courant que dans le sens يعني تيدوز من AK. صافي هادي اللي فهموه نتوما. أو الكورون تيكون غادي هكا. الكورون دايما غادي العكس تاع الطونسيون. الطونسيون تيمشي هكا والكورون غادي هكا. طن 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 طن. هنا باش نشوف واحد الحاجه. لو ديود ايديال بوسيدي دو زيتا. باش لو ديود ايديال هو اللي تنقراو دابا حنايا. عنده دو زيتا اللي هي معروفه. ديود باسون. شنو تعني ديود باسون؟ يعني يدوز من الانود للكاثود. وديود بلوكي يعني يدوز الضوء يدخل من هنا ويخرج من هنا. ما يمكنش لان يتسمى ديود. الديود شنو تعني الديود؟ لو ديود هو واحد كومبوزون الكترونيك كي ليسي باسي دون ان سول سونس، يعني يدوز من سونس واحد، يعني كلي يدوز من الان الكا وما يمكنليش يدخل من الكا للأ. هذه ديود بلوكي. يعني البولا هي هنا إلا كانت دايز من الأ الكا في الإيطا ديود باسون، يعني راه الكورون كبر من صفر. الكورون كبر من صفر يعني البولا هي شعلت، راه يعني غندوز لها الضوء يشعل. إما إلا كان داخل من الكاثود الأنود البولا طافي ما يشعل. غندوزو troisième propriété que résumée à elle seule qu'une diode. Le diode possède deux états. عنده deux états اللي هي اللي قلناهم دابا. ديود باسون ديود بلوك. صافي باين اللي حاجة باينة راه باينين، مبايناش ما باينة. caractéristique d'une diode idéale et en angle droit. إذا كان الديود غادي في نفس الخط مع الفي اكا. شنو هي الفي اكا؟ اللي هي الطونسيون او entre les deux bornes de diode كي c'est-à-dire أن الانود والكاثود. إذا كانت غادا في نفس الخط هكا يعني راه الديود بلوكو. إذا كان غادي طالع الفوق تتسمى ديود باسون. صافي نفهمو مزيان وصافي الإخوة. إلا عندي شي سؤال يتوقف يسول وراه حنا ولا خطأت شي حاجة صح عندنا، راه ماشي أستاذ. أنا عاد نديرو بجوج باش شي وحدين يتفهموا هادوك العكزانين اللي تيتكاسلو يعني عندهم جهد باش يديرو متبغوش يخدموا علينا. لاسك لو ديود اي باسون. إلا كان ديود باسون شنو تعني؟ أن ديود بلوكو ما كاينش لا ليزون ما بين الخط تاع ديود بلوكو. أما ديود باسون راه عنده لا ليزون بيناتهم. عند في اكا بعد ما تساوي فاصل 6 والكورون خصو يكون ضروري كبر من زيرو باش يكون باسون ضروري. نحاول ان شاء الله نلقاو شي كور ملخص نحطوه للاخوان. diode passant peut être assimilé à une source de tension lorsque diode bloqué. إلا كان ديود بلوكي اش تعني؟ تعني أن الكورون خصو تيكون صغار من صفر، يعني مخدع. صغار من صفر من 6 يعني مخدعش. صافي بلونكو راه كاين لا ليزون ما بين هنا ديود بلوكي. باسون راه مكانش لا ليزون بيناتهم. Le diode est un composant non linéaire. يعني ماشي متصل.
linéaire هي متصل non linéaire غير متصل. Enfin puisqu'on la diode est un composant non linéaire puisque ce caractéristique n'est pas une droite. Cette propriété est directement liée au comportement électrique en tout orient de la diode. C'est-à-dire في النهاية قال لك الديود هو واحد المكون غير خطي linéaire يعني متصل فهمتي linéaire متصل والنون linéaire غير متصل puisque ce caractéristique هاد المميزات اللي n'est pas une droit ماشي قانون ولا حق. Cette propriété est directement liée au comportement électrique. هذه الخاصية مباشرة مرتبطة بالكهرباء en tout orient نسميوها tout ولا بلاش يعني كل شيء مرتبط ولا ما مرتبط tout orient يعني كاين هنا ou de la diode تاع الديود. C'est conséquence important. On peut pas résoudre un circuit à diode en utilisant le principe de superposition. Superposition اللي معروف عليه أن كاين في الماشين circuit à courant continu كاين واحد superposition هي تيوريم من بعد هي اللي بغيتو تشوفوها تسألو. دابا هنايا عندنا السانتيز باش نفهمو دابا الروينة كاملة اللي دايرة في الديود. هذا هو البلان غنشرحو الديود ايديال يعني الديود اللي تنخدمو حنا سميتو ديود ايديال غير هو حنا ما قريناش ايديال يعني ما نشرحوش هنا بزاف. ديود est un composant semi-conducteur. شنو semi-conductor يعني تيدوز النص يعني تيدوز من انود كاتود ا دو بورن. شنو اللي دور بورن فيه انود اي كاتود نو سيميتريك يعني غير متماثل. كورون اون ديريكسيونيل يعني تيدوز سونس واحد باسيف تيدوز يعني باسي ا دو زيتا باسون او بلوكي عنده دو زيتا تخدم بهم يا اما غادي يدوز يا اما غادي يبلوكي المرض كامل. صافي non linéaire غير متصل possédant une caractéristique angle droit dans chaque côté et assimable un dipôle bon connu. possédant يحتوي خاصية وزاوية محققة. هذه ما عرفتهاش صافي اخوان. المهم اللي باين راه شرحناه. résoudre un circuit à diode. هنا ندوزو les diodes باش ندوزو résoudre un circuit à diode. Après avoir vu les principales propriétés de la diode idéale, voyons comment, de manière générale, on peut résoudre un circuit. قبل ما نشوفوا الخصائص تاع لي ديود ايديال خصنا نعرفوا كيفاش الطرق العامة باش نحلوا السيركوي فيه لي ديود. Ne confond pas potentiel de DDP. هذا طنب نرسم عندنا ما نديرو بها نتوما نادي في A هنا في B. أنا أقول schéma diode par le résoudre un schéma à diode par la méthode canonique pose problème. Écrire la loi du dépôt. هنايا عندنا واحد البيضة هي كان عندنا قفص عندنا بيضة فقصات خرج منها فلوس. هي التصويرة حاطين هنا باش يفهم الإخوان نفهم مزيان. ثم عندنا الديود خارج الدخلة كيما تنقولو دايما باش منساش عنده الأنود والكاثود. هادي الطونسيون دايما تكون الطونسيون غادي العكس تاع الكورون غادي يولي بالأحمر يعني تدوهوك والطونسيون غادي لانفيرس تاعها هو. عندنا واحد ريزيستونس هادي الاو يعني جينيراتريس فين من داخل الكور الطونسيون السورج دي طونسيون يعني المصدر تاع الطونسيون. il faut utiliser un raisonnement par hypothèse. إلا كان دايز من لهنا غادي من هنا لهنا يعني راه كان نشوفها مزيان. عندنا قواعد أمثلة حنا خصنا نفهمو مزيان واش comment alternative pour résoudre un circuit diode sans votre exposition. Non pas sur la première résolution dramatique. Diode et polarisation. هادشي صافي بارك عليكم. المهم شوية لاباز هنا نتوما شفتوها شفتو شوية لاباز ندوزو لهاد الديود بوليزاسيون. Pour
وغوندغ صافي يا اخوان، السلام عليكم، ومرة اخرى ان شاء الله مع الجديد تسناونا.